خبر عاجل، فرض رخصة النقل الدولية للحافلات التونسية. وش معناه؟ يعني حافلات اللي راح لتونس يدوا الشعب هذايا ويدوا له 750 المنحة هذيك ويخرج ومنك وتعرفوا شنو صاري. المهم داروا لهم رخصة وبلوكاوهم. يعني القرار هذا خرج direct اليوم، فهمتوا وش معناتها؟ اللي راه ناوي يروح يجوز ال réveillon في تونس، يعني يشوف كاش بلاصة شابه هنا في بلادو هكذا. انا ما على كل حال خاطيني هذه الامور ومحشيت له. هذه هي، هذا القرار مليح يعني للشعب تاعنا. هذا علاه المنحة دوك عطتها لك الدوله، علاه تروح تمدها انت يدوها لك الناس؟ ما فهمتش علاه تخلي الناس يستفادوا من حاجة انت يا حقك يقسموها معاك. من الاخر نهضروا logique، يعني جميع واحد يدير programme annulé، جميع كارة تخرج لتونس دوكا لازم لها هذيك الرخصه، ويعني زيروها والسلام عليكم. هذا الخبر مليح، انا بالنسبة للشعب مليح، خير من ينحيكم هذيك 750. داروا هذا القرار، يعني اللي يكون رايح لاي بلاد ما كاين حتى مشكل، بصح تونس باش تروح في الكار ويدوها لك وطاطي طاطي نحاوها. يعني خبر رسمي خرج اليوم الصباح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.